صباح الخير عليكم الاخوان، تبارك الله عليكم. تحية طيبة لجميع السيدات والسادة المتابعين الاوفياء اللي كيتابعونا في كل مكان. تحياتي لكم. اليوم كنتواجدوا في السوق الاسبوعي قرية با محمد. غادي نحاولوا اننا نقرب لكم الاثمنه ديال الحواله الاخوان. المهم خليكم معنا. اليوم تاريخ 4 في شهر 2 2025. المهم الاخوان خليكم معنا باش تشوفوا الاثمنه فين واصله هنايا. شحال هاد الحمار هذا؟ اخويا عطيني 72. اثنين بجوج جملة 72 72 72 72. قول لي كي داير السوق اليوم؟ السوق خويا الا ما معاود السوق اخويا كاين لا. كاين شي سلاك ولا والو؟ لا سلاك قليل ولكن السوق معاود. حتى السلعة ما دخلش بزاف اليوم السوق ولا؟ لا سوق الشتاء كما تيكون هكا. الشتا على حساب الشتا. حسب ممكن. الشتاء راه غيكون ان شاء الله غتكون معنا. وكاين شي مليح اليوم ولا والو؟ لا سميه قليل. مليح قليل شوية. قليل شوية المليح. شي على قد الحال وصافي. على قد الحال ولا قد السوق شوية ديال السوق الشتاء شوية تيكون السوق ان شاء الله ملي يسرح السوق غيكون السوق مليح. هذا راه كيقول هذا هو. العودي ديالنا اخي عادي، اخي هذا كي داير السوق اخي علي؟ اجي بعدا قلنا السوق كي داير اليوم والاجواء. النهار الصباح طالع النهار الشتاء والخيرات الحمد لله. هادو صغيورين، هادو صغيورين هادو. صغير خرج مزيان هادو ضل الطلق هادو. دابا هادو يبقاو العام اخر وصافي. او العام الاخر ان شاء الله. لا هذا العام؟ لا هذا واحد بعيد، هذا يعيد هذا. هذاك يعيد هذاك. يعيد هذا لحد العيد. شحال كيوصل الثمن ديالو؟ 54 جملة الربعه. يعني جملة. معاهم حتى هذاك. لا هذا عطينا فيه السن بوحدو هذا. فيه 60 بوحدو. هما 54 جملة. انا كيبان لي يمكن اللي مغلين السوق هما هاد الحواله الصغار. ايوا دابا هذا كطلع فيه الفلاح كطلع فيه تقول باقي يديروا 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 هي مدير الله. هي مديرة الله. عندك مديرة الصح. الله. عندك الصح. اسمعني. الله يسخر. الله يرحم والديك. الله يحفظك. شنو السي احمد؟ ايوا شنو خير؟ الله يحفظك. الثمن خير. هذا عطاهم 75 هذا 80. اخوان مازال متواصلين معكم من السوق الاسبوعي قرية با محمد. نحاول نشوف الاثمنه ديال هاد النعيجات. تبارك الله مليح مليح. عسنا الحليب. عسنا الحليب. كلشي. الثمن ديالهم في كيداير؟ الثمن اخويا عطاو 75 البيع ديالهم تنقولوا 80. عطينا 75 في الجملة والبيع 80. كلهم عامل هذا. لا ميلاد. على ميلاد كلهم دافعين. عاطين فيه 140. نقدر نقول باش ما تبعناش هاد الحولي عاد حاطين فيه 140 140. تبارك الله تبارك الله وسطاني. المهم الاخوان خيرات تبارك الله. سنان الحليب تبارك الله وسطاني بها الاخوان. خيرات ديال الحوليات. الله يحفظك. شكرا. الله يسخر. معكم كنحاول نشد معكم الحواله اللي غادي يذبحوا في العيد. علاش؟ حيت الناس كيسولوا عليهم بزاف هما اللي غادي نحاول نشد لكم الاثمنه ديالهم. نحاول نشوف تبارك الله هاد الخيرات نحاول نشد الاثمنه ديالهم. شحال عندكم عبد المهم؟ شحال الثمن؟ والله مازال ما عرفت. كنغط مثلا الثمن ديال شي واحد. ها؟ ما عطاونا حتى واحد نكذب انا باش. مثلا هذا نعطيوك فيه 70 درهم هكا تبيع لنا. يعني فوق 70 كاين اثمنه فوق 70. قلنا لهم زيدوا تربح. ماشي ديك. طيب مثلا بحال دابا 80 مزيانه لهم كل واحد. ما عطاوناش فيه. ما عطياش. عطيناك 70 ما باتناش. المهم الاخوان غادي نحاول انني نواصل معكم هنايا في السوق الاسبوعي، قرية با محمد سوق مؤقت. ونحاول نشوف معكم الاثمنه. كما سمعتوا هنايا راه كاين اثمنه فوق 70. شحال ثمن؟ 52 فيه. عطية 52. الاخوان المهم عطية 52 في هاد النعجه.